يا هلي ومية هلي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونون بألف خير يا ربي. وطبعا رجعت لكم فيديو، ادري تأخرت وادري جاي اتأخر وادري جاي اطول، ومن حقكم تحجون وتصيحون ايش ما تريدون سووا، بس بعد شو اسوي تعذروني. والله يا بنات ملتهية والله صدق، انا ادري بروحي ما جاي انزل وهاي، بس والله ملتهية من هناك بصراحة ما اشدب عليكم، ملتهية بالكواي من الاخير، لان هناك ازيد شي جاي انزل فيديوهات. وتعرفون احنا نفرين، انا مثلا من اطبخ واسوي هاي هواي، فازيد فيديوهات جاي انزلها هناك. وهذا الفيديو اللي منتظرينه صار لكم فترة وقلتوا لي نزلي نزلي. طبعا هذا بيتنا، وطبعا هنا أنا عندي باقي هواي شغلات بعدنا ما مكملينهن، بس بعد شو نسوي لازم ننتقل. فهنا أنا شوف مثل ما تشوفون هاي غرفتي ظالة مصلخة، ما بيها غرفة، ما عندي غرفة. إن شاء الله من الله يفتحها إن شاء الله علينا وعليكم أشتري لي غرفة. فهنا شنو حاطة؟ حاطة بس الشرباية، وهنا الغرفة هم بعدها شوية مزعبلة وهاي السوالف، بس شنو قلت خلي أصور ما يخالف، بعد تعرفون واحد بنشيل، قلت خلي أصور ما يخالف حتى لو شوية بعدها هواي شغلات ما مكملينهن. وتدرون بعد البيت يحتاج لأثاث ويحتاج ل، وهسه مثل ما شفتوا طبعا هاي غرفة بنينا واختها وغرفتي، ومن هنا هذا الدرج، وهنا حتى الدرج بعدها ما مكمل، ومن هنا هنا خال البرتات، هنا خال عليها الحمام والتواليت كرمون. فبعدنا حتى بيبان ما مشترين. تدرون بعد صارت شيلتنا بسرعة بسرعة وشغل وهيك السؤال. فهواي محتاجين شغلات، ويحتاج للصالة همين تخم غنفات، وإن شاء الله بالأيام الجاية إذا الله وفقنا إن شاء الله ورزقنا، بس دعواتكم إلي الله يوفقني حتى شني أشتري، وإذا أريد أشتري هم أشارك وياكم، أي شي أريد أجيبه أنا راح أشاركه وياكم. فشني بعد إن شاء الله أرجع أنزل فيديوهات وهاي السوالف. أي بعد تدرون ملتهية والله ملتهية. بنات وشيل وضيم وحاط، هواي هواي شغلات. طبعا حكم علي واشتاقيت لكم أنا كلش هواي، صراحة كلش هواي اشتاقيت لكم، بس شو اسوي بعد مثل ما قلت لكم بعد ملتهين. وهسه هنا مثل ما شفتوا خليت الجدر على النار، وهنا راح جاي اثرم. هنا طبعا عندي نص راس، لا والله اي نص راس من البصل جاي اثرمه. وهسه اريدكم تحزرون شنو راح اسوي غدا. صراحة تقولون شنو هاي مبنونة لطشتي، خاب ما لطشتي. اي بنات بعد شو اسوي؟ بصراحة مو اقول لكم والله ما هالقد جاي اصور، ما فارغة شوي للتصوير وهاي، بس جاي اصور هيك فيديوهات قصيرة للكواي. فهنا مثل ما شفتوا ضفت الزيت، وهنا خشتيه من المعجون، وهنا راح نحمسهن اكيد ويا التم شنو ويا الزيت حتى شني تروح الريحة مالت الزيت. وهسه إذا وصلت لهنا بالفيديو أتمنى ما تنسوني باللايك والاشتراك، وإذا كنتوا أول مرة تشوفون قناتي إذا عجبتكم اشتركوا بيها. وما عليكم تعودت شوي هناك على الكواي، فدائما أول ما هاي إذا عجبتكم الفيديو لا تنسونا بالإعجاب ومتابعة على كذا اكتب له. هاي هناك أفت كم تعليق حلو. هاي هناك بالكواي بعد شو اسوي يا بعد قلبي انت ما عاد الكواي، انا ايش بيدي عليك والله لو بيدي كيل كان اخذ كان هناك يمي. هناك شوية الحمد لله والشكر شوية المشاهدة جاي تصعد، فليش اقول لكم اليوتيوب ما هالقد يسوي واهيس، وبعد عذروني لان التهيت هناك وتركت اليوتيوب. اي لان بنات تدرون ان القناة ما مفعلة، ويعني اشتغلت عليها كلش هواي، وبالاخير اذا تذكرون انا قلت لكم اريد اسدها وقلتوا لي لا تسدينها، فعلا انا ردت اسدها لان تعبت عليها كلش هواي وما جابت اي نتيجة وما صعدت. فشني حاولت قلت اسدنها، بس انتو قلتوا لي لا تسدينها، فلهذا السبب بقيت القناة مفتوحة وعلى مودكم ولعيونكم الحلوات. وان شاء الله بس راح هنا بعد ننزل فيديوهات وروتينات وهاي السوالف. بعد هناك كنت ما اقدر انزل لان شوي البيت تعبان مثل ما قلت لكم، لا تعرفون حواسي مو هاي السوالف، تجاوز حواسي ما اعرف شو يسمونها. المهم بس هنا الحمد لله والشكر حاولت سوينا البيت بهاي. يعني اللي نقدر عليه. الف الحمد لله والشكر. انا بالنسبة لي هسه حاليا اشوفه جنة، لان انا تعبت عليه هواي على ما كملناه، فشني يعني بالنسبة لي اشوفه جنة جنة. يعني حتى راح تقولون يا خبصتينا من ذاك اليوم، ها البيت الجديد وها مدري شنو، ها عندي عمال على هذا البيت. لا الحمد لله والشكر، والف الحمد لله والشكر. اكو غيري يتمنونه منوى هذا البيت، وانا اقول الف الحمد لله على النعمة وعلى كل شي. فمثل ما تشوفون هسه هنا طبخت هذا تمني، وهسه قلت لكم ما اقول لكم، انتو كتبوا لي قبل لا تكملون الفيديو هنا ايش راح نسوي الغدا. قلت ما اريد اقول لكم، بس بعد انتو راح تشوفون الفيديو، يلا كملوا الفيديو ويانا. وهسه اللي هنا انا قاعدة طبعا قاعدة اسوي، واجالي ابو بنينة وشوفوا ليش قد جايب عنب. يلا تخيلوا، بس مو الي، لا تقولون هاي شنو هاي ولش. طبعا جايبين لنا صندوق مال عنب وصندوق مال لالنجي. قلت له هاي وين نوديهن؟ بثلاجتي صغير هنا. قال لي يلا مو بس لك انتي وياهم، قصده لذاك بيته الثاني. هسه راح اقول بيت رجلي الثاني، مثل مرة تتذكرون يوم قلت، ومثل ما شفتوا طبعا شنو غدانا، غدانا سمك. هذا هنا عندي سمك، طبعا هذا اهلي جابوه من اجولي، ما صورت طبعا، ما صورت بذاك اليوم، ما صورت لكم بيوم اجوا اهلي، نزلت هيك بس مقتطف على الكواي، لين اصلا صارت جايتهم بسرعة بسرعة، فتعذروني يعني. وهذا السمك شنو اسمه؟ اسمه يسمونه طعطع، طعطوع مال شنو؟ مال بحر. بس شنو ايش اقولكم يا بنات، يعني فالطيب ماكو مثله، الطعم مالته يخبل. فهنا قاعدة اقلي، قلت خلي شوي همين اصور وياكم.